السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ بتمنى تكونوا بخير دايما. النهارده معانا فيديو جميل وجديد، هنبدا بركه رسول الله ونقول اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. واذكروا الله كتير حبيبي، الا بذكر الله تطمئن القلوب. رب يجعل لسانكم عامر بذكر الله وقلوبكم منوره بنور الله. الفيديو بتاعنا جميل جدا، حابه اطلب منكم لايك واشتراك في القناه عشان تكبر لكم. عايزه اقول لكم بجد يعني جبت اخر من العصافير ديت، لان بجد كل ما انضف لهم طبعا بيوسخوا بقى تحتهم. طبعا بواقي اللي هو الطعام وكده، وطبعا بيطيروا برضو ريش وحاجات. فعايزه اقول لكم يعني بصراحه انا نفسي افتح لهم بقى البرندة يطيروا، بس هو صوتهم برضو ما نستغناش عن صوتهم. صوتهم ما شاء الله زقزقتهم كده جميله وبتعمل جو كده في الشقه. فهناخد بقى فكره كده بسيطه مع بعض. طبعا شايفين هم دلوقتي ساكتين لان طبعا واقفه جنبهم، لو بعدت عنهم الصوت بقى الزقزقه بتاعتهم بتزيد، يعني الصوت هيكون جميل جدا. بس عايزه اوريكم بقى شايفين عاملين ازاي بقى تحتهم اهوت. شايفين بقى كل يوم بنضف لهم بقى بالمنظر دوت. هنشوف دلوقتي ايه حل كده مع بعض، حاطه لهم بقى ايه مشايه صغيره كده بحيث ايه ان انا انفرها يعني على طول. شايفين بقى اللي هي بقى الاكل برضو اهي على الارض برضو هنا اهي. فهنشوف لهم بقى فكره كده جميله كده مع بعض. وعايزه اقول لكم هي اللي طبعا بيوقعوا كده الحاجات ديت من الفتحات اللي هي بتبقى تحت في الباب. فهنشوف لهم بقى كده فكره مع بعض. برضه عايزه اقول لكم ان هم بيوقعوا بقى الفرات ديت او بقى الطعام يعني من هنا من هي الفتحه ديت. شايفين برضه هوريكم اهوت من هنا كده بيوقعوا ايه، بيوقعوا بقى الاكل اهوت من حته الفتحه ديت بينزل منها، بس طبعا مش باين في الكاميرا. فاحنا هنعمل بقى حركه جميله كده او فكره جميله جدا. الفكره بقى ان هنجيب بقى اللي هو اللزق او السلوتيب اللي هو دوت اللي هو اللزق العريض، بحيث ان احنا نقفل بقى المكان اللي هو الفتحات اللي هي موجوده بقى في قفص العصافير، بحيث ان هو ما يمنع بقى ايه نزول بقى اي مثلا بواقي طعام او اي حاجه او مثلا ريش او حاجات ديت من اللي هي الفتحات ديت. هنجيب بقى اللي هو اللزق او السلوتيب اللي هو العريض، بحيث بقى يعني شايفين بقى اللي هي الفتحات ديت اهي. هنقطعها عادي، مش محتاجين مقص يعني ولا سكينه، بحيث ان احنا نجيب من تحت ومن فوق كده اهو. ممكن برضو نجيب المقص بحيث ان احنا نفتح فتحه من هنا ومن هنا عشان نعملها في المجال اللزق يعني في المجال. اهو يا بنات جبت بقى اللي بتاع اهوت المقص اهو. شايفين بقى اللزق بقى اهوت، شايفين بقى بتقفل بقى المكان دوت. ممكن برضو نجيب برضو قطعه كمان بحيث ان احنا ايه ناكد برضو عليها اهو بالشكل ده كده. عايزه اقول لك الفكره دي تكون جميله جدا وهتمنع بقى اي نزول بقى اي فضلات من بواقي الطعام بالشكل ده كده. لان بجد كل يوم بنضف بقى الصاله كده بسببهم. وطبعا لان طبعا الجو بقى يكون فيه هوا اليومين دول. كان ممكن اطلعهم بقى البرندة، بس اليومين دول كان فيه جو هوا لان انتوا عارفين احنا هنا في الخلا يعني في الاراضي الزراعيه. اتاكدي بقى على السلوتيب كده بالشكل دوت. وبرده هننفذ بقى الفكره كده في نفس القفص اللي فوق، والعصير بقى شكلها اهوت. وعايزه اقول لكم ان صوتهم جميل جدا. هكمل بقى كده القفص وانزل عليهم بقى السلوتيب كده من الناحيه التانيه برده القفص اللي هو اللي فوق دوت. ونرجع تاني مع بعض. وكده بقى قفلت بقى على القفصين، القفص اللي فوق والقفص اللي تحت بالشكل ده كده. وكده ان شاء الله يمنع بقى نزول اي مثلا حاجات بقى اللي هي الدنابه ولا الاكل بتاعهم يعني او مفردات الطعام بواقي الطعام يعني. كده خلصنا بقى كده ومش عادش هينزل بقى حاجات كده على الارضيه. هنشيل بقى كده السجاده كده نفضها ونرجع بقى ننضف بقى الاوضه. بعد ما نضفت بس السجاده كده بنروق بقى الاوض، مش هتاخد مننا وقت خالص. وبتمنى منكم لايك واشتراك في القناه علشان تكبر بكم انتوا اخواتي وعلى راسي من فوق، ما تحرمش منكم ابدا. وربنا كده يديمكم نعمه في حياتي طول العمر، امين يا رب العالمين. وكده بقى هنشيل بقى كده الحاجات بقى اللي اطفالنا طبعا بيغيروا كده الصبح ورايحين الامتحانات او المدرسه يعني. وربنا ينجح اولادنا جميعا امين يا رب العالمين، وما يضيعش تعبهم ابدا. واحفظهم كده من كل شر وبارك فيهم.
ننفض بقى كده السرير. طبعا الاوضه نضيفه، بس حبيت بقى اشارك معاكم يعني كده التنظيف كده اليومي. وحبيت اقول لكم بقى على الفكره بتاعه القفص بتاع العصافير. يعني فكره كده بسيطه ما خدتش مننا وقت خالص. وهتنضف يعني هتنضف بقى الاوضه بتاع الصاله، وتنضف بقى تحتها. طبعا نشيل بقى الشواحن والحاجات دي اللي هي موجوده على السرير. طبعا اولادنا بقى ربنا يحفظهم يا رب. نشيل بقى كده البطانيه كده. طبعا كنت مطلعاهم بقى امبارح في البرندة اتهووا يعني وريحتهم كده جميله. طبقهم كده على السريع، مش هياخدوا مننا وقت خالص. اهو بالشكل ده كده. طبعا العصافير بتلم صوت كده وجو جميل كده في الشقه. هنروقها كده للسراير اهوت. فطبعا هما بقيت ازعل منهم لا طبعا لما لقيتهم بقى بيوسخوا بقى تحتهم. فجت لي بقى الفكره ان انا احط سيلوتيب كده على القفص او على الداير بتاع القفص كده من تحت، بحيث ان هما ايه ما يوقعوش بقى حاجات كده على الارض ولا ريش من الفتحات ديت. وان شاء الله تكون فكره جميله جدا. ولو عندكم بقى عصافير طبقوا الفكره دي هتعجبكم يعني جدا. الأولى بقى نضيفة هي. هنجيب بقى المقشة كده واكنس بقى الأوضة. اتروقت معانا اهي، مخدتش معانا وقت خالص. اجيب بقى كده المقشة واكنسها بقى كده على السريع. حابه بقى اتكلم معاكم كده وانا بكنس كل الاوضه. حابه اقول لك كده ما تقوليش على بخت مال، لا قولي الحمد لله. لان طبعا عمره ما كان الرزق لاموال ولا اطيان. ممكن الرزق يكون في اولادك، في بيتك، في زوجك، في بعدك عن الناس اللي هي مش كويسه يعني. فدايما نقول الحمد لله، وخليكي دايما مع ربنا، وربنا يحفظك يا رب ويحفظ اولادك ويحفظ بيتك. امين يا رب العالمين. فدايما كده ما تعملوش زي الناس الخايبه وتقول انا ماليش حظ او البخت وحش او حظ وحش. لا، دايما اذكر الله واحمد ربنا وقول الحمد لله، وربنا هيبارك فيكي ويبارك في اولادك. امين يا رب العالمين. خلاص كده بقى الاوضه. طول ما انت مع ربنا، ربنا يحفظك يا رب كده ويبارك في اولادك ويرزقك كده ويوسع رزقكم. امين يا رب العالمين. طبعا الأوضة نضيفة، بس لازم ايه نمشي بقى المقشة كده فيها اهيت، بحيث ان هي تبقى نضيفة برضو كده. ومخدتش معانا وقت خالص. وبجد بشكركم ان شجعتوني وشجعت بكم. ودي كانت فكرة كده بسيطة، واتمنى تكون عجبكم. لايك واشتراك في القناة علشان تكبر بكم في حفظ الله ورعايته. مع السلامة.